انا ومراتي عمرنا ما اتخانقنا خناقه واحده، بس من يومين غصب عني اتعصبت عليها وشدينا انا وهي، فغضبت مني وما بقتش تعمل اكل ولا بتنظف البيت، وعلى طول قاعده ماسكه التليفون او بتتفرج على مسلسل. فالنهارده طلعت مني كلمه انا مش قدها، وقلت لها انت فاكره ان انت كده بتعاقبيني؟ يعني يا بنتي انا حافظ مطاعم الشارع كله ومعايا ارقامهم كمان، يعني مش هموت من الجوع. ونزلت ساعتها رحت الشغل، ولما رجعت لقيتها عامله تقريبا كل الاكل اللي انا بحبه، فدخلت المطبخ اشوف اي حاجه اكلها، لقيت كل الحلل الفاضيه بتلمع، فنزلت جبت اكل من مطعم جنب البيت عشان ما اقعدش اكل معاها. بس وانا راجع البيت خدت بالي من محل ورد جنب المطعم كنت انا جبته لها قبل كده في عيد جوازنا، وطبعا اول ما رجعت البيت وشافتني داخل بالورد فرحت وعملت مكسوفه بقى، فروحت قعدت جنبها بكل رومانسيه وحطيت الورد قدامها، لقيتها بكل تلقائيه راحت واخده بوكيه الورد وقعدت تشم فيه زي القطه السيامي في فتره التزاوج. رحت مطلع تليفوني كاني بتصل على امي وبقول لها ايوه يا ماما هنروح نزور خالتي في المستشفى امتى؟ انا جبت بوكيه ورد معايا عشان ما ندخلش بايدينا فاضيه. ساعتها مراتي تنحت ووشها جاب الوان، بس في الاخر ضحكنا وصالحتها ببوكيه الورد.